ولكنه يضيع الكرة في هذه الكرة. تسديدة أخرى، تسديدة أخرى للاتحاد وصالحي على مرمى شبيبة القبائل. كودري يدور بالكرة ثم يسدد، وفيستون في الهجوم. هذا هجوم آخر لشبيبة القبائل، لا توجد وضعية تسلل، محاولة التوزيع، الدفاع أقرب. وأخرى أخطر لقطة في المباراة وأخطر فرصة من أمام عبد الرحمن مزيان. لاحظوا الإعادة التوزيع من شريفي وعبد الرحمن مزيان أمام الصالحي، رائع. صالحي كان الأروع وكان المتألق في هذه اللقطة. مزيان يروض الكرة ويسدد بالشتاء لشريفي رضوان. محاولة التوزيع مرة أخرى صالحي، منفذة لكن إلى زماموش هو الأقرب. المدرب يستغل هذا الوقت. تمريرة أخرى على الجهة اليمنى لأمعوش، ماذا يفعل؟ أقاسم محاولة التسديدة، أول تهديد، أول تهديد حقيقي لشبيبة القبائل بهذه التسديدة. لاحظوا الإعادة، التسديدة كانت مركزة ولكن زماموش هداف فريق اتحاد العاصمة. مزيان مرة أخرى، التمريرة لكودري أو يايا، والهدف الأول لاتحاد العاصمة. 5 دقائق كانت كافية ليايا وللاتحاد لافتتاح باب التهديف. يايا والفرحة الكبيرة وسط فرحة جماهيرية كبيرة للاتحاد. يايا فوزي ينهيها في الشباك ويمنح اتحاد العاصمة التفوق. لاحظوا الإعادة، ويايا من دون أنا يراوغ باليمنى ويسدد باليسرى ويضع الكرة في الشباك ويمنح اتحاد العاصمة. ولكن العمل الكبير والجميل والرائع قام به مزيان وفرحة يايا في هذه اللحظات. مرة أخرى على الجهة اليمنى وفي الوسط لإبارة، محاولة التوزيع، إبارة كاد أن يضيف الهدف الثاني للاتحاد لولا صالح البارع القاري. كرة أخرى لشبيبة القبائل، هجوم آخر لأيت قاسي، محاولة التوزيع، الشبيبة تضيع هدف التعادل. كرة أخرى لإبارة، ينطلق إبارة من أمام تيزي وعلي، ماذا يفعل إبارة؟ محاولة المراوغة لكن يفشل، يفشل. ونهاية اللقاء، غربال إذن يعلن عن نهاية المباراة بفوز اتحاد العاصمة، نهاية الكلاسيكو بين الاتحاد وشبيبة القبائل. حنا l'objectif تاعنا toujours c'est les 3 points malgré n'importe adversaire. الحمد لله اليوم شفنا JSK ثاني داروا bon match، حنا درنا bon match، حاجة اللي مليحة، روح رياضية فوق الميدان. حنا لعبنا beaucoup plus اليوم على النتيجة، وين كانت مباراة صعيبة يعني للفريق شبيبة القبائل اللي نحترمه كثير، عنده فرقه مليحة. نظن حنا اليوم لعبنا على 3 points باش نكارتيو يعني نوسعوا شوية l'écart entre nous. الحمد لله on est en première place détaché ب 6 points. نظن c'est un match اللي اليوم درنا به la différence، j'espère نكملوا هكذا jusqu'au bout ان شاء الله. طبقنا les conseils تاع l'entraîneur وين جبنا la victoire هذه وين فرحنا الشعب تاعنا الحمد لله. عجبك الماتش؟ صح ماتش واعر، بصح حنا ربحنا قدرنا على الفوز. هذه هي كرة قدم، حنا على كل حال درنا مقابلة في المستوى. Ils nous ont marqué au cours de jeu وين حنا اللي كان عندنا الكرة، كانت عندنا الكرة، بحمنا الكرة، خلينا l'espace اللي ما يلقش نخليها surtout في وسط الميدان، هذا اللي خلاونا يسجلوا علينا الهدف. الحظ ما كانش معنا وين كنا نسجلوا الهدف تعادل، لكن هذه هي كرة قدم، لازم نتعلموا ما من الحوايج كيف يقولوا من الانهزامات، وان شاء الله نزيدوا نتقدموا لقدام باش يكونوا مقابلات ان شاء الله نكونوا في المستوى. باش جينا هنا باش نجيب les 3 points، mais ما كتبش ربي، اش نقول لك، نقول لي اسمع بصحتهم داروا bon match ثاني، الحمد لله. même malgré الاحداث اللي صرات هذه كانت روح رياضية فوق الميدان même public، واش نقول لك، احنا دوكا نخمموا في المقابلة الجاية ان شاء الله باش نخلي 3 points في تيزي وزو ان شاء الله.